السلام عليكم التلاميذ، صحة فطوركم ولا سحوركم ولا والله ما على بالي. المهم راني نايض وراني مقلق، وتعرفوني في رمضان ترمضن انا. السما غمدوش شدو لقابكم. الاستاذ راه مرمضن. سمحوا لي نكتة حامضة. صحة فطوركم ولا سحوركم. تم اللغة العربية بنجاح. A few moments later. جاتني نكتة هذا وين نحكيها لك درك. قال لك واحد الخطرة واحد السيد، هذا السيد vrai حقار، عنده السلاح تاعه، عنده بيا والله، المهم بيا. خطف واحد الراجل ومراه حطه في دار مهجورة وراح رقد، خطفهم في الليل وراح رقد، ما حوش عليهم شكون هذون ولا. ناض الصباح قهوة تاعه وراح للدار هذيك باه يعرف شكون هذون. دخل المرأة في chambre والراجل في chambre، راح ال chambre الأولى دخل عند المرأة، قال لها منا وش اسمك؟ قالت له اسمي عائشة. قال لها والله اسمك مليح الله يبارك. قال لها على اسم ما الله يرحمها. قال لها فكرتيني بالذكريات. راح خرج ضربت الله هكا وعاود دخل، راح للراجل. كي راح للراجل قال له وش اسمك؟ قال لك اسمه، قال له اسمي امين. قال له اسمك انت ما عجبنيش، قال له لازم نقتلك ضرب. قال له صح اسمي امين. قال له بصح تبغيني سميني عائشة، سميني عائشة. اخرج اخرج اخرج، ما تشوفش من وراك، اخرج. ليه ما سميهاش بارك مخيل. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. اسمح لي اسمح لي والله ما نسيت، ما نسيتش خلاص. ربك الريفورميك صنبورصة تفاهة ورقاد هذا واش تعرف. وش اسمك انت؟ وش اسمك؟ راه عليا انا شيخة، اسمي عايشة. عايشة بالك باركيها مخيل. سمعتي واش قال؟ قال باركيها. يرحم باباك. اسمي السعيد الشيخ. bon سي سعيد، راني من الصباح وانا نشوف فيك دير في التهريج تاعك وتنكت لي هنا، رانا نكتو هنايا. يسمى عندك تقرير وناقص 5. كاع ماشي عقلية والله ما عقلية. شنو ماشي عقلية؟ يا ربي اليوم تتخلط. اخرج اخرج، ما تخزرش موراك، اخرج اخرج اخرج. دوك انا مع من نقصر وعلاه السعيد وعلاه خي عم بالك باللي الشيخ راه مرمضن. درية اخر الزمان قد تهريج وكوميديا. الشيخ راك تبان لي باللي راك مصروع شوية، نحبسوا الحصة. سبق وقلت لك راني مرمضن. ماشي problème، اذا عندك تليفون ولا عيط لصاحبك قول له يجي ومشي يعاود. في الحين الشيخ سمعا وطاعة. بالتليفون في القسم، جيبو تقرير وبرا.